DJ Arman Notes. DJ Fabiola. تظاهرة عالمية هي سباق العدو الوطني للشهيد سعال بوزيد. هذا السباق هذا اللي عنده يعني صدى كبير على المستوى الوطني والعالمي، والدليل على ذلك انه فيه تقريبا 1300 مشارك من القطر الوطني، بالاضافه الى تقريبا 4 دول اجنبيه اللي تشارك بافضل العدائيين العالميين، يعني اسماء معروفه ينشطوا هذا السباق هذا في ولايه اسطيف. نتمناو من هذه التظاهرات هذو، نتمناو كمسؤول اول على القطاع انه نجيبوا الاضافه خاصه لهذا هذا الديسيبلين هذه الرياضه هذه هي رياضه الاتليتيزم، تعتبر الرياضه الام. احنا من خلال هذا العدو هذا راح نعطي دفعه قويه خاصه الرياضيين تاع ولايه سطيف باش ينافسوا الرياضيين العالميين، وكولايه نموذجيه نطلب منهم انه تحقيق نتائج عالميه ومنافسه الكبار. يعني ما لقيناش صعوبات كبيره خاصه من الجانب اللوجستيكي، لانه الاطارات نذكر على راسهم السيد بسو العيد اللي هو اعضاء الرابطه اللي عندهم يعني تقاليد في تنظيم هذا المهرجان العالمي. يعني ما لقاوش صعوبه خاصه من الجانب التنظيمي. تبقى في التفكير في تحضير الطبعات الاخرى. يعني انا كمدير قطاع نفضل انه تكون فيها اون فونداسيون تاع الشهيد سعال بوزيد باش نسهلوا لهم المهمه الاطارات اللي تنظم هذا السباق هذا. السباق اللي راه يجري هو سباق سعال بوزيد في طبعته السادسة وهو دولي. المضمار هو مسلك الباز. المشاركة هي عدد المشاركين هما 955 مشارك. عدد الولايات هما 23 ولاية، وعدد الفرق المشاركة هي 81 فريق. أما بالنسبة للمشاركة الدولية هي 13 نعداء، 6 إناث و7 ذكور، مقسمين في دول إثيوبيا وكينيا والمغرب وتونس.